السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من The Legend of Zelda Breath of the Wild. نعتذروا في الحلقة اللي فاتت اللي عملنا normalement هي حلقة مهمة، لكن عملناها من غير صوت، يعني صوتي أنا مش مسجل، ما تسجلش للأسف، نعتذروا. الحلقة متاع اللي فاتت هي حلقة les preuves de Korogu، عملنا ثلاثة preuve ات تاع les Korogu، ثلاثة ربحناهم وربحنا ثلاثة sanctuary ات زادا. donc نعتذر على الحلقة اللي فاتت اللي كانت من غير صوت، فقت بها بعد وركبني العصب على الاخر. en tout cas نبداو في حلقتنا متاع اليوم. حلقتنا متاع اليوم باش نلعبوا برشا les annexes secondaires وباش نعملوا محراب ان شاء الله. donc اول حاجة ثم annexe هوني، كيما المرة اللي فاتت، يعني l'épreuve نتاع les Korogu. Épreuve Korogu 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 Korogu، épreuve Korogu تو ما تسكر. علاش؟ نرجعو ل Héphaïstos مش هو يقول لنا ça y est راهو ال quête كملت، احنا ما رجعنا لوش البارح. مش يعطينا حاجة. Trois grosses truffes max. هذوما باهي. OK كملت. Truffe Remy، هذا نتاع ريمي السورين والارنب موجودة هاي. اتكلمنا بالازرق اللي صورناه في كوكوريكو. OK ça y est. L'épreuve de Remy terminée. نطلعو نمشي هذي باش ناخدو قلب اخر زيت. Plus un cœur هذي. باهي تو باش ننتقلو يعطيك الصحة. هذوما الزوز. ثم Korogu ما خذيناش هذيك. وثم تو عندي انا زوز محاريب، يعني مش نكملهم، مش نكملو ناخذو قلب اخر، عندنا زوز توكا نعملو زوز محاريب اخرين نجمو نكملو قلب اخر ان شاء الله. ومش نعملو زيادة الوحدة ال quête نتاع طفل صغير يحب على السلاح نتاع ال bouton moblin هذيك نعرفوها وين. وشوية كوروغوات، خدت كوروغوات وفاو اللي عندنا مش خلصنا شوية كوروغوات. Normalement ثما Koroku هوني. هاك لا لا ثما Korogu هوني. أبي ضربة بركة قوية السيف هذا. هوني خليها دي ما عرفتيش البقعة بالضبط. باهي واش نمشيو تويكا؟ نمشيو للمحراب، نعمل المحراب اللي في قرية قرون صراحة. طب السكة نمشيو عليها، نجمو نمشيو عليها. زورونا على الموقع tindashare.ja، زورونا على قناة اليوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. فرصة اوكي، فما حاجة باش ناخذها هوني. هذه. نوريكم فازة. هاك تتحط هذيك. طبعا زادا نحاولوا نطلعوا لها نشوفوها نشموا ما فماش، لكن قبل كل شيء نكملوا مهمتنا، نكملوا المحراب. ثم محطة أخرى زادا هوني. حتى كي يمشي. وي سانكتير باهي. حتى يقدر يطول شوية سانكتير هذا. شوراها أفلام بلو. باش ما ننساوش. قريب. معبي الواحد ده. هذه ما عندي منبه. اللي خلينا نصورها، اسكم نصورها ولا لا؟ نصورها شيء. فيسع. على امي. الحمد لله. نكملو هكا. تويك وين قلت لكم مش طويل. يا حبانك مش ما يعاودليش من الاول. مش تعبناك باش نتعبو. Impossible. نقول كيفاش. عليه هك، عليه. لماذا هكذا؟ ما راح نشوف اللي عندي. Gardien trois، gardien trois. كيف يلا way. شوف كنوز كلها كملت. كملنا المحرابة. باهي، قبل ما نكمل الحلقة متاع اليوم مازلنا 10 دقايق، نمشيو نعملو ال quête متاع الطفل الصغير متاع السلاح اللي يفكس على السلاحات. نمشيو لزوراء نعرفوها وين، عرفناها وين البقعة متاعو باش نلقاوها، نمشيو غادي ان شاء الله. زورونا على الموقع tunisiashare.ja، زورونا على قناة اليوتيوب، على ال page الفيسبوك تونيزيا شير. امورنا على العال. وين هي ذيك؟ زورا زورا. هي هوني نمو، هذه أقرب بقعة. تك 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 تك. Plateau de Zora يظهر هذيك، plateau de Zora، plateau de Zora مش تعو كيفاش منا ولا منا. كلهم وحديت. سلاح is. آها عرفتها. شوش نطيش. غريبة. باهي تويك باهي، هذه نحطو فيها خاطر فيها فيها الجيمنوكس برشا. باهي تو ننتقلو لل village ونكملو حلقتنا متاع اليوم. قرية الميت من الحالة هيك électrique باقي نكرههم، من حاجة électrique نكرهها. وينه ال pierre mémoire؟ مازالوا 9 البغيت تطلقوا شاسو. Les de montagne. ايوش لا عليه هكا، عليه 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 هكا. وش هو؟ اوي بات موبلين. قاعد يعلي بيتاو شنو يطلب مني حاجة أخرى؟ لا لارك أدوبلون كوش ما عنديش. بهذه باش نصورها. ما عندي ما نعمل بها بعد. ننهي الحلقة متاعنا متاع اليوم إن شاء الله، ونتقابلوا في الحلقة الجاية. الحلقة الجاية زادة باش نعملوها حلقة متاع annexe. نمشيو لدارنا هذيك ونرتاحوا شوية باش نعبيو القلوب. إلى اللقاء، تشاو، إلى اللقاء.